بسبب تغيرات الجو بيصاب الجهاز التنفسي بنزلات البرد والكحة والسعال. تعالوا يلا نعمل وصفة لعلاج الكحة والسعال الحاد. هنجيب معلقتين من الكمون المطحون مع معلقة واحدة من زيت الزيتون ونخلطهم جيدا بحيث يتجانسوا. الوصفة دي بناخد منها معلقة قبل النوم مع مراعاة عدم شرب الماء بعد الاستخدام. يا رب أكون قدرت أوصل لكم معلومة. دمتم بصحة وعافية وكل سنة وانتم طيبين.